وين تريد ولك؟ اطلع برا. شنو؟ انا اريد اطلع برا. ولك عدل حلقك، مو رحت لك يومين للسويد وعوجت حلقك، ترى عدله بال 42. لا كل شو لا 42، انا اريد اطلع برا. شبيك؟ ليش تطلع؟ طردني الحكم. شنو ليش اطلع؟ كيف ضايج واريد اطلع. انت تدري لابس نص ردن وعندنا موجة برد كلش قوية بالعراق. يما يما يما، ولكم انتم تصير عندكم درجة الحرارة 4 تصيحون موجة وتظلون متلفلفين وكلكم متمرضين. احنا هناك بالسويد درجة الحرارة 20 تحت الصفر ونلعب بالثلج لعب. هسه غير يقعد الفقمة. فقمة بعينك، ظلوا متلفلفين، درجة الحرارة 4، يما باردة باردة، ظلوا متلفلفين. انا طالع. قال برد قال. هاي الفقمة مو قلنا لك موجة برد، هسه ارتاحيت؟ شنو؟ فادي هسه فهمني هذا يحكي لو يرمي. لا ولك هاي من الموجة سويتها هزاز، حول عام حول عام. شنو؟ جاي اقول لك بردكم بالعظم. اي طبعا بالعظم، ما تقولون الله يساعد الجيش والحشد على هالبرد، لو ما هم جاي يقاتلون كان احنا ما قاعدين ببيوتنا ودافين. اي والله. الله يساعد اخواننا النازحين اللي قاعدين بالمخيمات بهذا البرد الما ينحمل.